السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في فيديو تاني معي أنا دانا. الصراحة في فيديو اليوم رح نتكلم عن إضافة في جوجل، وهي إضافة جدا جميلة. أنا بستخدمها وأنا فعلا بفضلها وكتير جيدة. اسم الإضافة بانيك بوتون. يعني عن إيش بتحكي الإضافة تقدروا تشوفوا من نظرة عامة. هون مكتوب كل إشي عن الإضافة. هاي بتكون زي ما هون بيشرح لك بتكون هون على اليمين بجنب السهم. هون راح تكون إضافة، تضغط عليها عشان يختفوا جميع التابس أو النوافذ الموجودة في المتصفح اللي أنت فاتحها. ليش؟ عشان بدك أنت مثلا ما ناس يشوف النوافذ اللي أنت متصفحها. معنى آخر هي إخفاء، يعني كل الصفحات أو التبويبات في مرة واحدة، واستعادتها مرة تانية. بتقدر تحط باسورد، تقدر تعمل كتير أشياء. راح أشرح أنا عملي عشان تفهموا علي أكتر. في البداية بنضغط على إضافة إلى كروم. طبعا الرابط راح يكون مرفق تحت في الوصف في الفيديو. نضغط على إضافة إلى كروم. نضغط على آد، نستنى شوي، وهيها قد أضيفت هنا موجودة، بنلاحظها أحمر. كل ما علينا نعمله إنه مثلا أنا عندي الآن فاتحة 5 نوافذ زي ما أنتم ملاحظين هون معي، وانا بدي اخفيها بدل ما اسكر كل الكروم، او في ناس اجا فجأة فبديش يشوفوا ايش انا قاعدة عم بشوف او ايا كان. كل ما علي اني اكبس هون وبيختفوا النوافذ. سهلة. الان انت بتختار الشاشة اللي تطلع هون. يعني انا طلعت هاي الشاشة تلقائيا. الان في عنا اوبشنز عشان نطلع الشاشة اللي بدنا اياها احنا هون. كيف بدك ترجع النوافذ؟ بنلاحظ انها صارت خضراء ومكتوب عدد النوافذ المفتوحة 5. تضغط مرة ثانية ترجع النوافذ ال5. مثلا انا بدي اسكر هاي النافذة، صار عندي النوافذ 4. نفس الاشي بدي اخفيهم، بكبس هون بقول لي تصير خضراء وبقول لي عندك 4 نوافذ. الان خليني اشرح عن الاوبشنز اكتر اللي بتقدمها هاي الاضافة وهاي الايقونة. كل ما علي اني اضغط على الزر اليمين بيطلع لي اوبشنز، خيارات. هون الاوبشنز تقدر تتحكم فيها زي ما بدك. اول اشي كيبورد شورت كات، يعني بدل ما تكبس الماوس كبسة على الكيبورد او على لوحة مفاتيح تكبسها مباشرة يصير هيك. اختارها زي ما بدك. تقدر تختار هون الكبسة، تقدر تختار نو، تقدر تختار يس. انا بفضل يس لانه اسهل من ان نقرا على الماوس. فانا راح اختار اي اس سي سكيب. بدك يكون في باسورد ولا بس مرة تانية لما تكبس يرجع؟ انا بفضل كمان باسورد، وتختار الباسورد مثلا 1 2 3 4 5. تحط سيف. وهون انت بدك تنتقل على ايش؟ على كاستم بيج معينة، بتحط ايش هي رابط البيج. مثلا بدي على جوجل بحط على جوجل. بدي الفيسبوك بحط على فيسبوك، او بدك على نيو تاب بيج او على بلانك بيج. انا بفضل بلانك بيج. وهيك صارت الاوبشنز موجودة، ما في داعي تكبس اي سيف الا عند الباسورد، وبنغلقها. خلينا نحاول ونجرب. بدي اضغط مرة تانية على الماوس، صارت خضراء، طلعت لي بلانك بيج. لاحظنا قبل كيف كان يطلع لي. بدي اكبس بيطلع لي هلا باسورد. بكل بساطة بكتب الباسورد اللي انا كتبته، حتى بدون ما احط انتر بفتح مباشرة مرة تانية. اذا انا بفضل على الباسورد لانه ممكن ناس يعرف هاي الايقونة ويفتحها وانت ما بدك اياها يفتحوها. اضغط الان مش على الماوس وانما على اي اس سي، وكمان اغلقت بدون الماوس. هاي الماوس هون. بدي ارجع افكها، لازم اكبس على الماوس 1 2 3 4 5. تفتح مرة ثانية. الآن كيف بدك تتخلص من هاي الإضافة إذا أنت ما عجبتك أو إذا بدك ما بدك إياها من يوم رايح؟ كل ما بإمكانك إنك تضغط على اليمين وتحط remove from chrome. طبعا تقدر تسوي hide button و remove from chrome إذا ما بدك إياها remove، وانتهى الموضوع. إذا كان هو شرح اليوم عن إضافة panic button. إن
ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله يكون مفيد. اذا عندكم اي سؤال ما تترددوا انه تكتبوه في التعليقات، واتمنى تشاركوا الفيديو، اتمنى تحطوا لايك اذا عجبكم. نلتقي في فيديو اخر باذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.